صباح الخير، في مجال احكي مع المدام نور؟ صحة لها، عندها شكون يحبها. انا زوجها بدي. اي شفت. طلعت نتائج تحليل. قديش يحبها، اما هي الله غالب ماهيش معبرته. يا ودي يحبها وما يقولهاش، شنية الفايدة؟ عشان شو هي الخزعه؟ من شان سرطان. خلينا نتفرجوا، خلينا نتفرجوا. المدام عملت خزعة قبل يومين، يا ريت تقلق. سيرين. شو؟ سيرين، سيرين، في بالك اللي انا سيرين، فرصة حياتك جبتها اليوم أنا. قل لي حما. بالله الفرصة ما لقيت ما تجيبها كان توا. سيب عليك منه، اسمعني. سمحت تخبرها انه الدكتور احمد بده يشوف. اسمعني، مش هسمعوني. سوبر فليفر تعرفه؟ هاي. طيب بقول لها. شكرا كثير، مع السلامة. هولندا. شارع مدريد، شارع مدريد. خلينا نمشي نحضر روحي. برا. خلينا نمشي نحضر روحي. سي شباب، اش قلت لها الطفلة؟ شي يهمك؟ ماكش خارج اليوم؟ شي يهمك؟ اه سيرين، نحن وين؟ في الدار. دار شنو؟ بيديام. دار بيديام. نحن في الدار بيديام، ما Yeah. نقولوش un deux، ما نقولوش un deux، نقولوا un deux، un deux كيما ندي في الدار، فهمت ولا لا؟ شو نقولوا؟ عنده. صحيت، ما نقولوش سي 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 سي، نقولوا سه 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 سه، كان جي عندي فلوس راني في ايطاليا، فهمت ولا لا؟ شو نقولوا؟ سه. صحيت، امورك واضحة؟ باهي. واضح. نبدا لك بهذه، هذه اسمها ال basse، بو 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 بو، فهمت ولا لا؟ شو اسمها؟ basse. وهذه اسمها ال treble، افل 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 افل، فهمت ولا لا؟ واضح. شو اسمها؟ ال treble. صحيت، هذه بكا با بكا با بكا با بكا با بكا با، اسمها بكا با، هذيك فهمت ولا شو اسمها؟ بكا با بكا با بكا. صحيت، وهذه تسكي scratch. scratch. عين OK. مرات وعين ما scratch، فهمت ولا لا؟ واضحة. صحيح. كما قلت لك، عمل لك هكا، ابدا هكا تقف، صحيح. واضح. OK. واضح. سوبر فايفا، yeah man، yeah man، yeah man، yeah man. سوبر فايفا، شنو عوالك؟ ça va؟ شنو عوالك؟ سلم على سوبر فايفا. سوبر اقعد. فليفا. Yeah. Ça va صاحبي؟ Tranquille. Ça va؟ فوك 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 فوا فوا، وينك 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 وينك؟ اش قالك زرق؟ Ça va سوبر فايفا؟ ما انا قلت لي حاجكم بشكون باش تزوم معاكم لهولندا. Oui، ماك في بالك عندنا concert الجمعة الجاية. تفضل اخويا، عندك concert؟ نقصد حفلة. Oui. عندنا oui، حفلة. Oui. حاجتنا باش تكون من تونس باش تشرفنا ويقف معنا. Bon، concernant نشرفوكم سيرين، c'est haute classe، c'est haute gamme، c'est haute culture، فهمت ولا لا؟ Sinon خويا، ريت الفينيل هذا خويا ما تلعب فيه حتى بلاصة في العالم خويا، واضح؟ خويا باش تسمعوا لاول مرة في حياتك ولا اخر مرة في حياتك، OK؟ سيرين، let's go. العب do، طيح لل ré، من بعد طيح لل ré، على ال ré، OK؟ على ال ré. OK. على ال ré. OK. Yeah. Go! عجبتك ها؟ ايش قالك سوبر فايف؟ الموسيقى مازالت تمشي، هي داسكر؟ لا، لا انا ندسكر وهي طالعه. حاجة عالمية. ليه؟ واضح. ليه؟ واش قالت هي؟ كنا 6 كيلو ولا قالت كيلو؟ تبقى قعد 6 كيلو فارين تنزل فيهم البركة من بعد 7 كيلو جلجلين. وعندنا سكانجبير، زنجبير، جرجير، زبدة. توا نعيطوا لك حما يبعث لنا السسماس والامور تولي في العنبر. حما حما امي نح عليا نيناتات نكرهم ونزيد فيهم القطاطس. بالله ها باش نسمعك بعيني انا. تفضلي شنو؟ باهي شوف عاش ولدي، ابعث لي SMS. شكون؟ القناة البشاكيت. اخي عليهم تعرفيش تستعملي تليفون انت؟ نعرف كان نخبيهم، ما نعرفش خويا نستعملهم. باش فيه SMS؟ شوف باش نعملوا تو، تبعني بالضبط. ريت هذيا المقادير، هذيا المقادير نتاع اكله نحن باش نطيبوها. تصورها انت سيلفي، عرفت كيفاش؟ ونبعثوها لقناه البشاكيت، توصل لهم الاكلة غادي بالتصويره، يبعثوا لنا $1000. انا ناخذ $950 ونرجع لك $50 نتاعك. لا لا استنى ياسر $50. هاو قداش نرجع لك؟ انت باك باش تعطيني 50 دينار نقضي بها المقادير. استنى كيفاش؟ عندنا $50 يولوا بالصرف يولوا 20، نرجع لك 20. 20 شنو يا بنتي؟ اخي مديت لك اصلا انا. هاك باش تمد لي شنو؟ يا ولدي والله ما نجم نزيدك حتى فرنك، خاطر الدينار طايح بطبيعته، عرفت كيفاش؟ يا بنتي ما عندي حتى فرنك. ما عندك حتى فرنك؟ ما عندك حتى فرنك، خسارة تربيتي فيك يا عمة. والله تتفكر وانا حملة بيك 10 شهور حملت بيك نسيتك في كرشي في باب الخضرة، المشتى تاكل فيا من كل بقعة نص الليل في محطة باب الخضرة. ايش تعمل في باب الخضرة انت؟ ايش نعمل؟ ماني في الكار نخبي في ستوشيات نخدم عليها. عمري ما كنت اتصور باش تقول لي ليه على جرد 50 دينار، شنو هما 50 دينار؟ ولا مرة بروح في الزنقة قبل الليل بعد نص الليل وقتها كشميتية عندك لوحت عليا قطوس. علاش انا لتوا كي نشوف قطوس تتفكر الماضي الأليم ما نحملش القطاطس. كنت باش تطيح انت غير انا لقفتك. انت لقفتني؟ شديت فيك صحيح، كبش فيك بيديا وسقايا. ويقول لك الجنة تحت أقدام الأمهات. وين اللي يفهم الكلام هذايا؟ يا حبيبة يا حبيبة ايش صاير فيك؟ يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة. يقول لك مريضة الله يبرد على والديني. وينو الرضا؟ وينو؟ لا يا سي جبتي باطل وربيتي باطل يا حبيبة. يزي يا امي عاد يزي بيها شني؟ هي 50 دينار. يزي ياك تو فيس عملتهم. شو طيبين بيهم بالضبط؟ ايش دخلك انت؟ يعجبكش توا؟ فهيك ناسيونال جيوغرافيك. سامحني مش كاين بطال فطور؟ يا ودي جاي العزوزه نعرفها كي تغمق مع الكوجينه طيب لنا في حاجة بنين. انا برجولية جعت على الاخر. بالله يسكت انت عم 12 جيعان. يا جاي اللحم يا راس اللحم، يا جاي اللحم تترم وتخرج امورك واضحة. بوبي بوبي تقولي فما حاجة محروقة الولاد. هيا سيدي هاو جاء الاكل، وي كله للصباح. شنو هذا؟ هذاك سلطة بلانكيت على طريقة البشاكيت. مش كاينها سلطة البلفيت على طريقة البلاعيط. نقوم لك راني حامة. شبيك؟ هذيك ما عملتيش بالضبط كيف البشاكيت، عرفت كيفاش؟ حبيت نعمل شوية création يعني ابداع. يا ابداع نتاعك يا بنت، اعطيك 50 دينار باش تعملي لي الشيء هذا محروق. 50 دينار وش يعملوا قدام الابداع؟ 50 زدت من مكتوبي انا. مظاهر اي. اي اما مش كاين هنايا. شنو اللي هناي؟ هذا ناي تو. يا خالتي ça va ça va تو ناكل، انا باش ناكل جيعان راهو على الاخر. انا جيعان. ياكل يا حما كل. لا لا قاعد ندرس الموقف. باش ناكل. ها وانت وين على خير؟ انا عليه قبل ما يسكر لازم نمشي له وقول له كان جاي فهمتني لن اعود ابدا. والله يعطيك الصحة يا خالتي، ما بن ماكلتك. صحة وبشفاء، وانت شبيك؟ ما تقولش يعطيك الصحة يا حبحوبة. يعطيك الصحة يا حبحوب، مش normal الماكلة. هيا كول عاد كول، شو تكول تكول. خليني توا ناكل بعينيا، من بعد ناكل بفمي، خليني نتنفس. شوفوا محليها، تقول راس علوش مشوش فوق منه الحشيش. برجولية عجبتكم مش عارف؟ انا عجبتني. غدوة نعمل لكم منها 10 أصحنة ومعاها عجة مش normal. يا العجة علاش مش تو؟ بالله باقي التقحية فهمتي؟ بياش العجة، اعطيني نقدي تو نعمل لكم العجة. باهي 10 ça va. شوف التقحية فخزر كيفاش، يا 10 مازالوا يعملوا حاجة هما، وتعب يا خويا ترى كيفاش. برا هام 15 شد. صحيت. سلام يا جماعة. لا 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 عملت لكم صحين عجة مش normal. حاج حط غادي العجة، حط غادي ما كنت تاكل، حط. يا خويا الحمد لله جت العجة مش لازم نقضيهم مالا. هاي مالا رجع لي الفلوس. بالله بالله بابا الزين، هذوكم تو وصلوا في المكتوب، حطي لما في الصدور واحنا في صبرنا مش مليح، حاجة دخلت المكتوب ما عادش تخرج. اخي قول لي شبيك داخله تتعوج انت من بكري؟ ماني شريت صباط جديد، ضربني شوية. خذيت ما اكبر. ديما هو solde ب 20 دينار. فرصة. solde 20 دينار؟ هو لازم ناخذ كعيبة مالا. اخي ما تلبس 40 انت. اليوم انا عملت ريجيم. ها؟ هيا عايش ولد اختي بجاه ربي اعطيني عاد بجاه ربي. ما عنديش انا. ما عندكش 20 دينار؟ ما عندكش 20 دينار لخالتك؟ شفت العباد كيفاش؟ هذاك اللي تشوفيه قدامك انا كبرته، انا ربيته، انا رديته راجل هذاك اللي عمل اللحية، اما ما يصبرش فيك زايد. تتفكر وقت اليوم ضربتك بالخيط في البنك شكون يصايبك؟ وتبدا تدش تمشي للقانون شكون يشدك؟ يا ولدي زايد معاك. يا نارك على روحك يا حبيبه. اعطي خالتك في مقام امك. باش تستنى امشي. باهي اسكت اسكت. يرحم الله والديك يا ولدي زايد معاك والله زايد. صحيتك صحيتك. حسيلو برجولية والله ولد اختي طلع رجال، انا بركة ظلمته شوية والله والله. هيا يا جماعة توا نخليكم، انا باش نمشي على روحي. باش تمشي تاخذ ال talon؟ لا لا ما عادش عيني باش نمشي نرقد، تعبت اليوم نهار كامل وانا في الكوجينه نطيب لكم ونصنف لكم، والله تعبت على الاخر. هيا يا جماعة تصبح على خير اما تو. تصبح على خير. وانا باش نروح؟ بالعجه. بوبي بوبي. يا حبيبه يا حبيبه، وين الرضا الوالدين؟ وين الرضا؟ وين يا حبيبه؟ ولدك خضر بيك يا حبيبه. يا حبيبه. يا حبيبه.